ازيكم عاملين ايه اخوات وحبايبي؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى يا جماعه عامله لكم فيديو جديد ان شاء الله هيعجبكم جدا. بس اللي اول مره يشوف قناتي ينزل يشترك في القناه ويفعل زر الجرس عشان يوصل لكم اشعارات بالحاجات اللي بنزلها، وكمان تعملوا لايك للفيديو لو عجبكم علشان اكبر كم من الناس يقدروا يشاهدوه. فيديو النهارده يا جماعه وكله اختراعات وكله افكار حديثه او ادوات منزليه واجهزه حديثه لاي ست بيت طبعا بتحب تجهز او بتحب تجدد في منزلها، واي عروسه طبعا بتجهز نفسها. الفيديو ده هيفيدها جدا جدا. فيديو يا جماعه كله ابتكارات وافكار حديثه جدا هتفيدك في بيتك، ولأي حد بقى بيحب يطور من منزله ويجدد فيه ويشتري الأدوات الحديثة اللي بتنزل وبتظهر كل يوم علشان طبعا تريح نفسها وبتجعل العيشة سهلة وبسيطة. شايفين بقى الكبة الجميلة دي يا جماعة؟ كبة بدون كهرباء خالص، بتحط فيها كده التوم أو الفلفل أو أي حاجة عايزة تعمليها فيها بسهولة جدا، بتضغطي وبتتفرم معاكي بطريقة جميلة. وده كمان يا جماعة بتحط فيها فوط المطبخ، وكمان الليفة بتاعت الغسيل أو الصابون اللي انتي بتغسلي بيه. كلنا يا جماعة بنحب نجدد في بيتنا وبنحب نشتري أي أدوات بتنزل حديثة علشان تريحنا يعني كمان تسهل علينا حياتنا وتبقى الحياة بسيطة وجميلة كده. اكتبوا لي في الكومنتات يا جماعة لو عجبكم نوعية الفيديوهات دي علشان تشجعوني على تقديم المزيد. شايفين يا جماعة ديت كده بتعلق فيها المقشات او المساحات او اي حاجة طبعا بتكركب البيت او الشقة، بتعلقها بطريقة جميلة جدا كده في الحمام، بتبقى شكلها لطيف وكمان بتمنع الكركبة والبهدلة اللي بتبقى في البيت. الوصفة دي يا جماعة بتصفي اي حاجات بتنزل كده في الحوض بتاعك ممكن تكتمه وتعمل لك مشاكل كتيرة جدا. كمان المقشة بالجاروب بتاعها ده يا جماعة بيمسكوا مع بعض كده بطريقة جميلة، وكمان بتكنس بطريقة حديثة جدا. دي مكنسة كهربائية طبعا بتنضف